عندنا هذا بوسبير، هذا كتابي انا ولا كتاب من هذا بوسبير. هذا كتاب يحكي على حي بوسبير تاع دار البيضاء اللي راني نعاير فيكم به. قالوا لي الذباب الالكتروني اللي كان معلقين، قال لك كنت تقراه تلقى فيه باللي كانوا فيه جزائريات. قريته من الجلدة للجلده، ما كانش مروكيات. هاي مروكيات اللي كانوا يخدموا في بوسبير، اللي يخدمها لكم اليوطي. هذا المعلومات اللي موجودة في هذا الكتاب، انا اللي الفتها ولا انا اللي قلتها. هذا كتاب، لا راكم رجال ردوا على المؤلف تاع الكتاب هذا، ما تردوش. تعرفوا تردوا على مصطفى، مصطفى اللي يقرا الكتاب سبه، بصح اللي الف ما تردش عليه. هذا le roi prédateur المفترس، الملك المفترس، يردوا على هذو. بالاضافة راهم عندي مجموعة تاع كتب اللي يبعثهم لي.